كانون الشرق الأوسط أرسلوا لي R5 و R6 وكذلك عدسة 600 الجديدة الRF F11 عشان نجربهم وأعطيكم رأيي بكل صراحة من غير أي مجاملات. هذا الجزء خصصته لكاميرا الR5. خلكم معاي في هذه التجربة. قبل أن نبلش بقول لكم على شيء. آخر 5 سنوات كنت أستخدم كاميرا ال1DX في كذا مجال أو كذا نوع من أنواع التصوير. هذه الكاميرا أول ما نزلت في 2016 كانت مميزة جدا ونزلت فيها مواصفات تتحدى الكاميرات الثانية، وأكثر ما كان يميزها سرعة التصوير وسرعة الفوكس، وكذلك أن تصور 4K 60 فريم اللي ممكن أنت تبطئه. وهذا الحلو في كانون، أن لا نزلت تكنولوجيا تنزل لك تكنولوجيا حق على الأقل من 3 إلى 5 سنوات لقدام. وطبعا حلو في كانون أن فيها البلاجر اوف يوز، المتعة في الاستخدام. هذه يمكن الكلمة ما نسمعها من ريفيورز أو يوتيوبرز، نسمعها من مصورين اللي مستخدمين لكاميرات كانون. تحس أن الكاميرا تفهمك وهي تفهم المصور وسهلة الاستخدام، وهذا شيء وايد يميز شركة كانون. في هذه التجربة في هذا الريفيو استخدمت سكرين ريكوردر علشان أراويكم تجربتي بالفيو فايندر، شلون قاعد أشتغل في الفوكس، وكذلك سرعة النظام هذا، وشلون ممكن أغير الإعدادات من خلال أني أنا أصور لكم الفيو فايندر عشان تشوفون التجربة معاي وتعيشونها. في فيديو سابق أول ما أعلنوا كانون عن هذه الكاميرات نزلت مواصفات الR5 والR6. باختصار الR5 تكنولوجيا جديدة، ابتكار جديد قدمته كانون برفع سقف المواصفات وكذلك بسعر معقول، وهذا كله يفيد المستهلك اللي هو المصور. وهذه كذلك ميزة جدا مهمة يجب أن نذكرها في هذا الريفيو. هذه الكاميرا فول فريم بقدرة عالية على قراءة المنظر أو المشهد، هاي سبيد سنسر ريد اوت، دايناميك رينج أفضل، وقللوا فيه الرولينج شاتر، 45 ميجا بكسل، تصور 12 صورة ميكانيكال و20 صورة الكتريكال بدون بلاك اوت، بدون ما تشوف الشتر ينزل في عيونك. وهذه الميزة موجودة في الفيو فايندر وكذلك موجودة على الشاشة. والحلو في الموضوع اني لما صورت الكتريكال الشتر سايلنت، اصلا ما حسيت اني انا صورت شيء، فقط لقيت عندي تقريبا 80 او 900 صورة فجأة من غير ما اسمع صوت الشتر. اما بالنسبة لنظام الفوكس يخرع. نظام الفوكس طوروا فيه الذكاء الاصطناعي، ذكي جدا ودقيق، والحلو في الموضوع انه 100% كفرج، وهذه تكنولوجيا ما تعودنا عليها. بدل لا احنا نشوف القوسين اللي يطلع بالفريم، ماكو شيء اسمه قوسين، اكو فيه السنسر كله كفرج 100%. الفوكس شغال معاك في جميع مساحة السنسر، وبدون ما تضغط على الفوكس الكاميرا تفهم الموضوع اللي انت تبي تصوره وتحط لك فوكس باللون الابيض وبشكل دقيق جدا. ولما تضغط الفوكس راح يطلع معاك باللون الازرق، والفوكس يبدا يتبع الموضوع بشكل جدا دقيق. الشاشة طبعا تاتش سكرين تتحكم فيها وين ما تبي، وهذه ميزة ما كنا نشوفها في السابق في الكاميرات اللي خلينا نقول الفلاج شيب، وتغير اعداداتها بالكامل من خلال الشاشة. مو بس كذي، فيها تاتش شاتر، يعني تضغط على الشاشة راح تاخذ صورة من خلال التاتش. انزين عمر، تصور تايم لابس. الحلو في هذا الكاميرا تصور تايم لابس بلت ان، ما تستخدم لا ريموت كنترول ولا شيء. فيها نظامين، النظام الاول الانترفل تحدد فيها عدد الصور ومدة التصوير، وكذلك تصور فيها تايم لابس فيديو 8K UHD و4K UHD وكذلك فول HD. تركب عليها كرتين، الكرت الاول CF اكسبرس على اساس تصور الفريمات العالية، الفيديو 8K وال4K هاي كواليتي، وكذلك تقدر تركب عليها SD كارد UHS الفيرجن 2. لما تطفي الكاميرا شتر حماية ينزل على السنسر، وهذا وايد شيء مفيد لما احنا نصور اوت دور، لما نصور برا يحمي السنسر من الوسخ، وكذلك ما تلعوز كل شوي ماخذ الكاميرا رايح منظف سنسرها. ولأول مرة كانت تنزل ايمج ستابلايزر مانع اهتزاز بلت ان في الكاميرا، شغال على العدسات اللي فيها
مانع اهتزاز، والعدسات اللي ما فيها مانع اهتزاز. طبعا 5 اكسس 8 ستوب مانع اهتزاز، معناته واحد من افضل مانع اهتزاز بلت ان في الكاميرا على مستوى العالم. بالنسبه للبطاريه، بطاريه واحده شحنتها فل، استخدمتها تقريبا 4 ساعات متواصله، صورت فيها كليبات فيديو هاي فريم ريت، صورت فيها تقريبا فوق 2000 صوره، تقريبا ظل عندي شخطه واحده من البطاريه. بالنسبه للفيديو صراحه صدمه، نزلت هذه الكاميرا بمواصفات سينمائيه. هذه الكاميرا تصور 8K DCI رو اولاي IPP لغايه 30 FPS، لغايه 30 فريم في الثانيه، وطبعا فول فريم 12 بت ريت. شنو معناته 12 بت؟ اغلب الكاميرات تصور 8 بت، 8 بت معناته 16 مليون كلر دبث اللي هو الار جي بي، الريد والجرين والبلو. ال 10 بت معناته مليار و73 الف لون في الفيديو. طيب ال 12 بت معناته 68 مليار لون تصور لك هذه الكاميرا. تقدر تسوي كلر كوركشن، كلر جريدنج، وتطلع الفوتج كأنك انت تشوف شيء في السينما في الهوليوود او في نتفليكس. وطبعا تصور 4K DCI فول فريم وكروب لغاية 60 فريم. والمفاجأة الثانية أن تصور 4K DCI هاي فريم ريت لغاية 120 فريم في الثانية. هاي كنا نحلم فيها أن نصور كاميرا بهالحجم تصور 4K 120 فريم تصوير بطيء. مو بس كذي، كان نزلت فيها ميزة الأوفر سامبلينج 4K DCI، تصور 8K وتعطيك يا 4K بهاي كواليتي. كل هذه المميزات بالفيديو الأوتو فوكس شغال فيها معاك، سواء كنت بالفول فريم أو في الكروب في ال 8K ولا كنت في ال 4K الهاي فريم ريت. أما بالنسبة لموضوع الحرارة راح نتكلم عنه إن شاء الله في آخر الفيديو. طبعا هذه الكاميرا فيها واي فاي وفيها بلوتوث، وتقدر تشبكها مع التليفون وتنزل الصور اللي انت صورتها. كذلك تقدر تركب عليها باتري قرب عشان تعطيك باتري لايف اكثر. جربت كاميرا الار 5 فوتو فيديو، جربتها باستديو، جربتها في الحياة البرية، جربتها بتصوير اعلان، تصوير اطعمة، تصوير منتجات، يعني تقريبا جربتها في جميع المواصفات اللي اعلنوا عنها كانون. اولا تصوير الوايد لايف يعتبر من اصعب انواع التصوير، دائما في تحدي في موضوع الفوكس. دائما الكائنات الحية ما نقدر نتحكم لا باضاءتها، ولا نقدر نقول حق فرضا طير او نتحكم في كائن حي نقول له صف مني خلنا اصورك. الحياة البرية من اصعب انواع التصوير، واكثر شيء جربت فيه الطيور. الطيور صعب انك انت تصورها وتاخذ فوكس لانها سريعة في الحركة. كانون اعلنت بان هذه الكاميرا تلقط الفوكس حتى على عين الطير، فركزت على هذه النقطة وبشوف دقة الفوكس. شوفوا معي بعض النتائج اللي طلعت فيها. السابق ما كنت مقتنع بأن كاميرات الميرورلس
تنفع حق تصوير الوايلد لايف، والسبب اللي هو الفيو فايندر. دائما الاوبتيكال فيو فايندر افضل من الالكتريكال فيو فايندر، ولكن مع الار 5 تقريبا اللي قاعد تشوفه مقارب جدا للاوبتيكال فيو فايندر. فطورت كانون في هذا النظام بحيث انك انت ما تحصل فرق وايد كبير بين الاوبتيكال والالكتريكال فيو فايندر. كانوا معاي شباب في تجربة الار 5 وصورنا فيها في كذا سيتويشن صعب. اقترح فيصل نومس ان نجربها عكس الاضاءة ويكون الهايلايت عالي وكذلك الشادو جدا نازل. بهذه الظروف الكاميرا وايد تتعب في موضوع انه تاخذ فوكس قوي، ولكن صراحة طلعنا بنتائج جدا حلوة. قدرت الكاميرا تاخذ فوكس سريع دقيق، وقدرنا نطلع بنتائج جدا قوية. هني وصلت لنقطة جدا مهمة. دائما مصورين الحياة البرية بحيرة بين انه يختار كاميرا هاي ميجا بكسل فريماتها بطيئة وحساسية الايزو تكون مقبولة، او انه يختار كاميرا سريعة في الفريمات وميجا بكسل نازل وحساسية الايزو جدا ممتازة. ولكن مع الار 5 دمجت هالثلاث مع بعض. لاحظت بان الار 5 تصور هاي ميجا بكسل وتقدر تسوي كروب على راحتك، فريمات سريعة توصل ل 20 فريم في الثانية او 12 ميكانيكال، وادائها جدا ممتاز في الايزو العالي. وازيد عليهم بان الفوكس جدا قوي، في ذكاء اصطناعي، كفرج 100%، وحتى بالفيديو الفوكس ذكي ويتبع المواضيع بطريقة جدا ممتازة. في تصوير الأطعمة والمنتجات دائما الريزولوشن مهم سواء فيديو أو فوتو. جربت هذه الكاميرا في تصوير الأطعمة وكذلك المنتجات، وسويت روحي إني قاعد أصور إعلان وبشوف مدى تحمل هذه الكاميرا بالفيديو وكذلك بالصور، وبشوف النتائج شلون تطلع معي. في تصوير المنتجات أنت محتاج التصوير بطيء، محتاج بتريت عالي. جربت هذه الكاميرا، أخذت لقطات، أخذت فيديوهات سلو موشن 8K 4K هاي كواليتي. حاولت اني اطلع فوتج قد ما اقدر. اكتشفت بان الفوتج نظيف، اقدر اعتمد فيه باعلان، اقدر اعتمد فيه حق انستغرام، اقدر اعتمد فيه حق اونلاين. الفوتج جدا نظيف، وشفته على التلفزيون لقيت ما شاء الله ان صراحة الكاميرا يعتمد عليها في موضوع الاعلانات. نفس الشيء في تصوير الاشخاص، جربتها طبعا 45 ميجا بكسل وايد شيء ممتاز في تصوير البورتريتس. تصوير الاشخاص طلعت فيها نتائج جدا حلوة، استخدمتها داخل وبرا ولقيت ان الفوتج وايد حلو ونظيف. حتى اني عليت الايزو جربتها بفلاش. طبعا كانون معروفة من زمان بان في تصوير الاشخاص جدا متميزة، خصوصا في السكن تون. العدسات الجديدة الار اف اللي نزلت تشكيلة جدا كبيرة، تقدر تستفيد منها في تصوير الاشخاص، طلع فيها نتائج جدا حلوة. وطبعا اذا عندك عدسات الاي اف لازم تركب ادابتر مع الكانون ار 5، وما راح تخسر اي ريزولوشن او حتى الفوكس ما راح يتاثر معاك نهائيا. انزين عمر، شنو ملاحظاتك على هذه الكاميرا؟ شنو الاشياء اللي ودك ان كانون تطورها في هذه الكاميرا من خلال الابديت او من خلال ان الكاميرات الجايه اللي ممكن تنزل؟ اول شيء موضوع الحراره. يمكن وايد ريفيوات شفنا ان الكاميرا تحتر. كاميرا تحتر؟ اي نعم تحتر، لما انا قصبتها انها تحتر. في تجربتي الحقيقية لهذه الكاميرا ما احترت معي، ولا احتجت اني انا اطفيها وارد انطرها تبرد وارد اصور فيها. لما صورت فيها 8K 27 دقيقة احترت معي الكاميرا تقريبا 27 دقيقة ونص. وانا صراحة ما احتاج اني اصور 8K 27 دقيقة، وما احتاج اصور 4K HQ هاي كواليتي لغاية نص ساعة. انا تصويري كليبات، اعتمادي على هذه الكاميرا راح يكون كليبات. اذا انت تصور كليبات الكاميرا ما راح تحتر معاك الا لما بعد تقريبا صورت انا فوق الساعتين وكانت رطوبة وحرارة جدا عالية. صورت تقريبا صور، صورت فيديوهات 120 4K، صورت 8K، بعدها احترت معي الكاميرا وانا برا في رطوبة والحرارة كانت عالية. وطبعا يا جماعة هذا شيء طبيعي باغلب الكاميرات الهايبرد الفول فريم، انك تصور فيها بدرجة حرارة عالية راح تحتر معاك بعد فترة من التصوير. راح تشوف ان بدأت كاميرا تعطيك الارم ان ترى الجو حار والكاميرا بدأت تحتر. النقطة الثانية اللي ودي يسوونها كانون بالابديت الجديد، ان هذه الكاميرا فيها مانع اهتزاز شغال معاك
في ال 8K في ال 4K وكذلك في الفول اتش دي، ما عدا ال 8K رو ما فيها مانع اهتزاز. ودي يخلون الاوبشن موجود حق المستهلك انه يشغل مانع الاهتزاز في ال 8K رو او عنده الخيار انه يطفي هذا الاوبشن. اما النقطة الثالثة اللي هو موضوع التايم لابس فيديو. لما تصور تايم لابس فيديو تسوي الاعدادات يبين لك، يقول لك اذا تبي تصور 300 صورة راح يطلع معاك فرضا 15 ثانية تايم لابس. لما تبدا تصور يطلع معاك كاونت داون على الصور ولكن ما يبين لك كم ثانية صورت تايم لابس. ودي انه يضيفون هذه الميزة بالابديت الجديد. النقطة الرابعة ودي يضبطون موضوع الوابلنج اللي هو خط الافق يهتز معاك في مانع الاهتزاز، افضل من باقي الكاميرات، ولكن ودي ينزلون كانون ابديت يحلون فيه هذا الموضوع بشكل افضل. اخر نقطة ودي ان كانوا ينزلونها في الابديت الجديد انه يضيفون الفول اتش دي 120. يعني انت اعطيتني الحين 4K 120 فريم، خل عندي اوبشن فول اتش دي 120 فريم عشان والله استخدمه في الاونلاين ويكون سهل ان انا امنتج عليه. اخر نقطة ودي اتكلم عنها في هذا الريفيو انه حق منو هذه الكاميرا. كانون سوت طفرة كان تذكرون من 10 سنوات او اكثر في ال 5D مارك 2 وال 5D مارك 3. طبعا كانت طفرة في عالم الفوتو والفيديو. اتوقع ان هذه راح تكون طفرة ثانية في تكنولوجيا الكاميرات. راح تشوفون شباب، راح تتذكرون كلامي، راح تشوفون شباب فريلانسرز ينتجون افلام قصيرة بمستوى عالمي، بمستوى سينمائي، وكذلك راح تشوفون شباب يبدعون في موضوع الاعلانات التجارية. راح تشوفون شباب ينزلون اعلانات تجارية تضاهي وتنافس شركات الدعاية والاعلان. طبعا هذه الكاميرا تفيد اللاندسكيبرز وبالدرجة الأولى الوايد لايف وكذلك الستريت فوتوغرافرز والبورتريتس. يعني تقدر تقول ان هذه الكاميرا شاملة، واحدة من افضل الكاميرات الهايبرد حق شخص اللي يدور هاي ريزولوشن، ميجا بكسل عالي، وكذلك هاي ريزولوشن في موضوع الفيديو. من خلال تجربتي لهذه الكاميرا فعلا هي طفرة في عالم تكنولوجيا الكاميرات، خصوصا الهايبرد. هايبرد معناته تصور فوتو وفيديو بهذا الحجم، انت قاعد تاخذ مواصفات جدا عالية وبسعر جدا مقبول. مو لاني مستخدم كانون، ولكن هذا كلام بعد تجربة حقيقية لهذه الكاميرا. اشوفكم ان شاء الله على خير في الريفيو الجاي اللي راح اتكلم فيه عن كاميرا الار 6 وكذلك عن عدسة ال 600 الجديدة الار اف اف 11. اشوفكم على خير، مع السلامة.